السلام عليكم. طبعا هنتكلم النهارده عن موضوع انك ازاي تراجع الداتا اللي اتحذفت من عندك من على الجهاز، سواء الداتا دي كان فيروس مسحها او حد مسحها لك او انت مسحتها بالغلط او اي حاجه حصلت. المهم، طبعا في كذا طريقه عشان ترجع الداتا دي. اهم برنامج او اكتر برنامج لقيته ان هو شغال وفي اللي فيه فعاليه اكتر هو برنامج اسمه ريكافا. هتلاقي طبعا لينك البرنامج تحت الحلقه. هيفتح معاك الميديا فاير، هيفتح النافذه دي، تتك داونلود، هينزل معاك على طول. تمام. ده هيكون شكل البرنامج اول ما يفتح، اول ما ينزل عندك الجهاز تتك عليه يس. هنا تك انستول. طبعا النافذه دي المفروض متظهرش عندك، بس في عندنا مشكله فتتك تجاهل، تك رن. ده جاي برنامج فتح معاك. ماشي، هتلاقي برضك ادي شكله على الديسك اللي عندك. فهتفتح البرنامج، تك نيكست. هنا هتختار نوع الحاجه اللي انت مسحت من عندك، سواء هي في صوره ولا موسيقى ولا دوكيومنتز، ملفات او اي حاجه، فيديو، ملفات مضغوطه، ايميلز، اي حاجه. تختار مثلا، هنختار صور. هنا تختار المكان بتاعها فين. تمام. انت مش متاكد هي فين، او اسمه ده في الدوكيومنتس بتاعك، في ريسايكل بن، في الباسكت، في مكان هنا انت هتحدده، او هنا ممكن في CD او DVD بلاير لو انت حاطط حاجه في DVD قصدي. تمام. فانا هختار مثلا في بارتيشن اي. تمام. تك اوكي. طبعا عشان هنجرب هنجرب نمسح حاجه. ادي بارتيشن اي اهو، في الصوره دي. طبعا اسمها بوينت دي، فهنمسحها شيفت ديليت. اتمسحت خالص وماشي في الريسايكل بن. ادي امبتي. فهنجيب البرنامج، تك نيكست. هنا enable start دي بسكان دي عشان انتوا ماسح من حاجة من فترة طويلة فعاوز ترجعها، لكن مش هتحددها. هيكون عندك الملفات اللي ممسوحة من فترة قريبة. تك ستارت. ادي الصورة بتاعتك، تتك هنا تحددها، تحدد المكان اللي انت عايز تحطها فيه. بعد كده تحطها مثلا على الديسك، او نحطها في الملف ده. تك اوكي. كده خلاص، كده الصورة اتحطت عندك في الملف اللي هو الفايل بتاعك. وادي الفايل بتاعك، وادي الصورة اللي انت مسحتها من شوية او اتمسحت. رجعت تاني. وطبعا بس الاول في حاجة اخيرة عشان تبقى عندك الخاصية دي، او ممكن ميكونش شغال عندك في كل الصور او كل الملفات اللي عندك. فهتيجي هنا عند الماي كمبيوتر، تتك بروبرتيز، هتيجي عند سيستم بروتكشن. دي البارتيشنات اللي عندك. هنا هتفعل الخاصية بتاعت حماية الملفات اللي عندك. تختار البارتيشن اللي انت عندك اللي انت عاوز تفعلها عليه، تتك كونفيجر، تختار المساحة اللي انت عاوز الملفات دي تشغلها. يعني انت كل ما تمسح حاجة من عندك هتخزن هنا لمدة كام جيجا او كده يعني. فتك ابلاي اوكي. بس كده الخاصية اتفعلت عندك على البارتيشن ده. والسلام عليكم ورحمة الله.